اهلا بكم في ابو شمس شو. حلقتنا النهارده عن الثانويه العامه. الثانويه العامه هي موضوع حلقتنا النهارده، وهنتكلم اولا كده عن اولياء الامور. بالنسبه لاولياء الامور انا عايز اقول لك حاجه، انت شخص وابنك شخص تاني. يعني انت ليك ميول وابنك له ميول تانية. يعني انت ليك اهداف ورغبات وابنك له اهداف ورغبات. انت بتفكر بطريقه وابنك بيفكر بطريقه تانية. شوف تفكيرك اللي انت بتفكره واللي انت مفكره صح وصلنا فين. يا عم سيبه يفكر بمزاجه، يعني هو تفكيره هيوديه فين اكتر من اللي احنا فيه ده. فممكن لو سمحت ابوس رجليك تسيب الواد يفكر بالطريقه اللي هو شايفها صح. ويعني يا اخويا هيودينا فين اوحش من اللي احنا فيه ده. بصوا بقى يا جماعه، من كتر الخوف من الثانويه العامه طلعت شويه حاجات كتير كده، اشاعات وحاجات غريبه واساطير، فاحنا هنفندها مع بعض واحده واحده. اولا اسطوره ان ابوك كان بيذاكر على اللمبه الجاز وعمك كان بيذاكر تحت عمود النور. ده كانوا بيدخلوا الطب ب 46% ايام ما كان الاصلاح الزراعي بيوزع كليات الطب على الفلاحين. الاسطوره اللي بتقول التعليم في الصغر زي النقش على الحجر، اقسم بالله اسطوره. هو انا فاكر اتغديت امبارح الواد اللي بيطلع في الثانويه العامه جايب 101%، ده يجيبوه في التلفزيون ويطلع في الجرنان ويقول لك ده انا ما كنتش باخد دروس. امال كنت بتاخد ايه يا اخويا؟ بتاخد فجره؟ من اساطير الثانويه العامه الطالب المتوسط اللي الامتحان بيجي في مستواه. طب الطالب المتوسط ده بتقيسوه ازاي؟ احنا يا جماعه عندنا حاجه نقيس بيها الطالب المتوسط؟ احنا يا اما عندنا طالب فاشل يا اما عندنا طالب غبي. الاسطوره بتقول ان البنت الحلوه بنت شاطره، اقسم بالله دي اسطوره. مش مصدقني؟ روح قدام كليه الهندسه هتلاقي الغفير اللي واقف بره بيقول لك لو سمحت يا انسه اسراء تعالى على جنب كده. ده البنات الحلوه كلها ادب يا ابني. الاسطوره بتقول ان الثانويه العامه دي عنق الزجاج. خدها مني انا بقى نصيحه، لان العنق ده مكمل معانا لحد ما نموت. في الجامعه هيقول لك عنق الزجاج لان هي اللي هتحدد انت هتشتغل ولا لا، واما تتوظف هيقول لك الوظيفه دي عنق الزجاج لان هي اللي هتحدد انت هتتجوز ولا لا. ولما تتجوز بقى مراتك هتمسكك من عنقك وتضربك بالزجاج على دماغك كل يوم. فانت يا ابني انفد بعنقك من بدري وما تصدقش كل الهري ده. الاسطوره بتقول ان الخط الحلو عليه درجه والشكل الجمالي للورقه او التسطير عليه درجه. والله ده كل ده بلح. انت لو سلفادور دالي وبيت معلومات وسايب الورقه فاضيه اقسم بالله ما هتنجح. اما بقى اولياء الامور يعني لازم تبقى ذكي وتمسك العصا من النص. يعني ما ينفعش تقعد تهدد ابنك وتقول له لو ما نجحتش ما انتش رايح المصيف. يعني هو بذاكر عشان يبقى انسان ناجح ولا بذاكر عشان يلبس مايوه؟ وفي نفس الوقت برضه ما تسيبلوش الحبل على الغارب. علق له صوره سليمان الحلبي في الاوضه اللي بيلعب فيها بلاي ستيشن. يعني اضرب ولاقي اضرب ولاقي، خليك ناصح. بالنسبه للامهات بقى، انا عارف ان انت شلت المشمع بدري عشان العيال كبرت وكده، بس انصحك حط المشمع يومين الامتحانات دولت عشان خاطر عشان الزروطه. يعني يا جماعه ما تقولش لابنك بلاش لعب وخش ذاكر، لا. الجيل ده ما بتلاقوش دراعه. هتشيل البلاي ستيشن هيلعب على الموبايل، هتشيل الموبايل هيلعب اكس او، هتشيل ورقه الاكس او هيلعب في مناخيره، هتقوم ضرباه هيخش ينام. ما تبقيش عامله على الغدا قرنبيط وتقفيش على الولد بسبب ان كل شويه يسيب المذاكره وداخل الحمام. وانت برضه ما حبكش ان انت تخش تقفل لعبه ببجي كل ما تخش الحمام نص الجيم واطلع. ولو سمحت يا حاج لو سمحتي ما تقوليش يا ابني ما تشغلش اغاني وانت قاعد تذاكر عشان ما حدش بيعرف يركز في حاجتين مره واحده. طب بذمتك انا راضي ذمتك انت في المطبخ مش مشغله ربات البيوت في الراديو والشيف حسن على التلفزيون وبتكلمي اختك في الموبايل بتشتكي لك من جوزها وعيالها وانت بتطبخي؟ ما تخرجوناش عن شعورنا بقى. انا اسف لو كنت اتنرفزت شويه. بالنسبه للابهات بقى بلاش كلمه تعالى سمع لك، لان الواد بيخاف منك وهو بص بطرف عينه كده بشوف ايدك الخرطوم في الناحيه الثانيه. وما تاخدكش الجلاله قوي وتقول له في حاجه واقفه معاك يا ابني، عشان لو قال لك انا مش فاهم قاعده ارشميدس تعالى سمعها لي يا بابا هيبقى شكلك وحش قوي. انت بتقول يا حاجه انا جاي اغير لك الانبوبه اهو. كلمه ثانويه عامه بتعمل توتر، فما توترش ابنك زياده. ابوس ايدك ما توترهوش زياده وسيبه يا عم الله يبارك لك. يعني لو جاب درجات وحشه الشهر ده عادي، المهم امتحان اخر السنه. ما الاهلي بيتغلب طول الدوري وبيجي لاخر الموسم بياخد الدوري عادي يعني. وانت يا حاجه بلاش لما تطلع النتيجه تقعدي تقولي لابوه ده مش نتيجه ابني. لا ابني مستواه احسن من كده، لازم الولد يروح يعمل اعاده تصحيح في الورق كله. اكيد الورق هو اللي اتلخبط، ابني ما اتلخبطش. خلي الطابق مستور، هي دي نتيجه الواد. ولو راح عمل تظلم مش بعيد يرجعوه اعدادي معاه ملحق دراسات اجتماعيه. بالنسبه للطلبه بقى تعالى لي بقى انت وهو كده، تعالى لي يا حبيبي وركز ابوس رجليك. عايزين نعدي المرحله دي على خير. انسى اي حاجه انت عرفتها قبل كده، انسى ابوك، انسى اللعب، انسى الامتحان، انسى رقم جلوسك، انسى ان انت تروح الامتحان اصلا. لكن حسك عينك تنسى التمييز في اخر المساله زي مثلا 80 مترا وما تقولش مش فارقه. اسمع مني انا صدقني بتفرق كتير. حط لي بقى الكلام ده يا ابني حلقه في ودنك. درجات الرأفه دي بتبقى درجه او اتنين كومبليموه كده من الوزاره عشان الزواحف امثالك ينجحوا. لكن 50 درجه في الفيزياء كلهم رأفه يا ابني، ده لو كفلت اليتيم مش هتديك المجموع ده كله. ما تقرفوناش بقى.
بالنسبه للناس بقى اللي بتحلم بكوابيس ليله الامتحان وبتبقى مش عارفه ان ده حلم ولا حقيقه، لو الورقه اتسحبت منك اعرف ان ده كابوس، ولو اتعمل لك محضر غش دي حقيقه. وبالنسبه لسحب الورقه بصوا لي يا جماعه كده عشان ده مكمل معانا شويتين، عشان بعد الثانويه العامه هتفضل تحلم بيها شويه كويسين كده، بس ما تقلقش. انت تقلق بس لو انت حلمت قبل الجواز ان هم سحبوا منك الورقه قبل ليله الدخله. بمناسبه الكليات العسكريه بقى، ما يبقاش انت طولك 140 سم ورايح مقدم في اكاديميه الروبي للتاهيل العسكري. انت يا ابني تروح لفطاطر يفردك بالنشابه، خليك واقعي واقعد بقى واستنى تعدي من الكشف الطبي وتعدي من كشف الهيئه. انت اخرك تعدي من تحت عقب الباب ومحدش ياخد باله. انت عندك 15 16 سنه، يعني يا دوب لسه مطلع بطاقه. الدوله مش سامحه لك برخصه قياده، مش سامحه لك حتى ان انت تنتخب، بس بتطلب منك انك تحدد مصيرك بطابع صغير هيبقى على استماره الرغبات. بس انا ممكن اساعدك. استماره الرغبات دي اسمها رغباتك انت، مش رغبات ابوك ولا امك ولا خالتك ولا جوز خالتك الرخم ده. صدقني مش هتعرف ترضيهم. لو انت اخترت الصيدله والدك هيقول لك يا ابني هو انت عايز تطلع بياع، ولو اخترت طب بيطري مامتك هتقول لك هو انت عايز تبقى بتاع بهايم، ولو اخترت طب وجوز خالتك كان رخم وقال لك طب من بقك، لا انت تطلب من خالتك ان هي تطلعه فورا. اخر حاجه هقولها لكم بقى، لو انت من صغرك بتحب التسطير والرسومات والاشكال الهندسيه انصحك ادخل تجاره، ولو بقى بتحب الشعر والخواطر والحاجات دي والرومانسيه انصحك برضو ادخل تجاره برضو، ولو بتحب الجمع والطرح وبتشتغل على الاله الحاسبه بايدك الشمال الاله التاتش دي انصحك قدم كليه عسكريه فورا، تروح تسحب الاستماره هتترفض طبعا وبرضو ترجع تاخد الدسي وتقدم تجاره. اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.